أهلا وسهلا بكم طلاب الصغار. درسنا اليوم هو تحليل الكلمات إلى مقاطع صوتية ليسهل علينا تهجئة الكلمة وكتابتها بشكل صحيح. تحليل الكلمات أمر ممتع جدا، ولكن يجب علينا أن نحرص على عدة أمور هامة عند تقطيع الكلمة. أولا طلابي، الحركات القصيرة، الفتحة والضمة والكسرة، إذا كانت على الحروف تصبح الحروف قوية، فإما أن تكون في مقطع صوتي واحد لوحدها، وإما أن تكون مساعدة للحرف الساكن أو لحرف المد، لأنها حركات قوية تحب مساعدة الآخرين. هيا نقطع هذه الكلمة طلابي. كتب، كل الحروف عليها حركة الفتحة، وكما أخبرتكم سابقا الفتحة حركة قوية، لذلك سيكون كل حرف في مقطع صوتي لوحده، الكاف لوحدها والتاء لوحدها والباء لوحدها، ك، تا، با. هيا نقطع هذه الكلمة. كلمة يصل، انظروا طلابي ماذا يوجد على هذه الكلمة. يوجد عليها جميع الحركات القوية، الفتحة والكسرة والضمة. إذا ماذا سنفعل؟ إذا كل حرف سيكون في مقطع صوتي لوحده، الياء لوحدها والصاد لوحدها واللام لوحدها. يا، صي، لو، يصل، كل حرف في مقطع صوتي لوحده. الآن طلابي ننتقل إلى الأمر الثاني. الآن طلابي الحرف الساكن. الحرف الساكن هو حرف ضعيف، فهو يحتاج إلى الحرف المتحرك الذي قبله ليسانده، فيكون هو والحرف المتحرك الذي قبله في مقطع صوتي واحد. ننظر إلى كلمة أرنب، نجد أن الراء عليها سكون، إذا الراء خائفة. ماذا ستفعل؟ ستطلب من الحرف الذي قبلها وهو الألف أن تشكل معا مقطعا صوتيا واحد، إذا ستصبح أر. أما النون يوجد عليها حركة الفتحة، والفتحة كما أخبرتكم هي حركة قوية، إذا أصبح حرف النون أصبح حرف قوي بسبب وجود الفتحة. والباء أيضا يوجد عليه تنوين الضم، إذا أصبح أيضا حرف قوي، لذلك سيكون في مقطع صوتي لوحده. طلابي تعالوا معي نساعد هذه الكلمة. كلمة نهر يوجد فيها حرف ضعيف. ما هو هذا الحرف؟ نعم، إنه حرف الهاء. إذا كيف علينا المساعدة؟ ماذا سنفعل؟ سنطلب من الحرف الذي قبله وهو حرف النون أن يشكل مقطعا صوتيا واحدا فتصبح نه. أما الراء يوجد عليها حركة قوية وهو تنوين الضم، إذا ماذا سنفعل؟ سيبقى في مقطع صوتي لوحده